السلام عليكم ارباب. وعليكم السلام. كيف حالك ارباب؟ الحمد لله يا هلا مرحبا. مية مية. الحمد لله. كيف حالك؟ كويس. مية مية. الحمد لله. طيب كيف حالك انت؟ الحمد كويس. لله مية مية. كيف انت كويس؟ الحمد لله. تمام. الحمد لله. كيف حالك انت؟ كويس. لا. كيف الغنم؟ مية مية. غنم حقك مية مية. كويس. بي بذورة ولا ما في؟ لا لسه. جيت من غنم بذورة. ما شاء الله. بعد رجال. طيب انا في مشكلة. ايش مشكلة؟ مسكين. انا مسكين حتى انت مسكين انا حتى مسكين. كيف انا ما انا كل الدنيا غالي يا شيخ. انا معلوم غالي لكن خسارة حقي شيء. الحين اول شيء انت معلوم كم كيس؟ 40 ريال. يعني الحين غنم فكر فيه انسان ما في فكر. انا ما قلت انسان ما في فكر ان شاء الله. انا ما قلت ما يعني ان شاء الله. الحين انت كم راتب حقي؟ انت اعطيته لك 1200. طيب انا يبغى 1000 ونص. لا الحين باقي لسه ان شاء 1000 الله. ونص ومقادير 23. ان شاء الله ان شاء الله. لكن غنم هذا شغل نفراد كله 1200. انا نفر ما يبغى نفر ما يدخل. طيب ايش سوي؟ انا انت دخل. طيب انا قلت ابشر ما يبغى 1000 ونص مقادير 3. خلاص 1000 ونص ما يبغى انا اتي انت شغل ممكن 5 سنة حقي موجود صح؟ انا احترام حق الخاطر انت 1300 100 ريال زيادة عشان خاطر 100 أنت. بطولة ما في شيل. عادي ما في مشكلة. سعودي 100 ريال ما هو باكستاني. سعودي. سعودي 100 ريال ما يشيل حقك ولا تشيل 100 ريال ما بيشيل. يا حبيبي انا قلت انت 5 سنة شغل صح؟ انا اقول 1200 راتب حقي صح؟ الحين انا اعطي 100 ريال زيادة. 1000 ونص يبغى مقادير. خلاص 1000 ونص شيل انت انا اعطي ابشر ما قادي انا ما يعني. ها خلاص. لا بعد 600. لا ما يبقى 600 ولا شيء. واحد كلام رجال 1500 يلا 300 انا اعطي زيادة. هاتي هذا ملابس ما في كل ان شاء الله ملابس موجود بيت انا اكلم حقي ولد وجهي جديد. جديد ان شاء الله. أيوه. خلاص. اوكي شكرا. يلا اوكي.